سلام، مرحبا بكم. كيفاش راكم زبايننا الكرام؟ راكم غاية لاباس؟ مرحبا بكم معنا في live جديد في محلكم، محل جابر ماركت. ça va ça va، لاباس الحمد لله. سالي حبيبه، سلام، كيفاش راكم؟ كنت نخمم فيكم، كنت علي لل live، راني حسيت بكم، راني درت لكم live باه تشوفوا الجديد اللي دخل معنا. ça va الحمد لله. السلام عليكم. سلام، salut ma copine، سلام، كيفاش راكي؟ ça va لاباس؟ سلام، السلام عليكم اختي، عندكم ميزان électronique؟ لا، ما عندناش ميزان électronique. يعجبني المحل تاعكم، اسعار ما شاء الله. الله يسلمك، صحيتي، مرحبا بك. انا السبت ما لقيت والو، رانا مدخلين سلعه بزاف جديده. كاين بالك جيتي كنتي تحوسي على كاش produit ولا ما لقيتيش. دائما انا نقول لكم حاجة كي تشوفوها روحوا تم روحوا دوها parce que تكمل. bon، راها بزاف سلعه داخله جديدة معانا، يعني بزاف صوالح شابين. وكاين حاجة غادي نقول لكم بزاف كنتو تحوسوا عليها، راها داخله ان شاء الله هاد الايامات، يعني هاد les 2 jours ان شاء الله تكون disponible بزاف. جبتوا les cloches، هيا دي اللي تجي الحاجة اللي نهضر عليها، هادوك les cloches، هادوك les mini cloches، هادوك transparentes، هادو sucrées transparentes، هادوك اللي كنتو كاع تحوسوا عليهم. ان شاء الله هاد les 2 jours ان شاء الله غادي نحطوهم parce que بزاف راهم يحوسوا عليهم. Les vases sont combien؟ ما كانش les vases، كملوا لنا les modèles تاع les vases. طباسه الزرق ما جبتوش، طباسه تاع luminaire ولا واش هما اللي كتهضري عليهم؟ الا تاع luminaire هذوك ال bleu راهم disponibles. باش est-ce que هما اللي كنت هضر عليهم ولا لا؟ شعل presse ما ال presse كاين بزاف تاع les modèles، راني نوري لك، نسي نوري لك هكا. كاين هادو made in Italy، كاين هكا كيما هادي six tasses 200 254 mille، كاين هادي 222، هادو كاع made in Italy. كاين هادي 340 تاع 9 tasses، كاين هادي تاع 9 tasses ثاني 230 هادي، كاين هادي تاع 6 tasses 172، هادي ايطاليا هادي. شوفوا كاين ثاني هكا هادو جاية inox، هادو inox 284، 284. كاين هكا هادو 130، 130 تاع هادي كيف في هاد la couleur، شوف كيف شابه. كاين في الغوج هادي ثاني 130، كاين هكا هادي 141 mille، 141. وكاين بزاف بزاف تاع les modèles. الا كي باغي تشوفي كاع les prix تاعهم، غير في ال live اللي فات وريتهم normalement كاع les modèles بكاع les prix تاعهم، برك دخلي في ال live اللي فات وتشوفيهم كاع ب les détails. لا لا، واش لي؟ لا لا. حبيبه، غادي تجيبو هادوك les cloches forme بيضة اللي خرجوا جدد؟ ارسلينا la photo في ال privé ونقول لك. سلام، ورينا les modèles تاع السنيوات ان شاء الله، les cocottes ان شاء الله. ورينا les modèles تاع les épices. صح، ما كاش مشكل. ايه، les modèles تاع les épices ثاني وريتهم في ال live اللي فات، دخلوا برك تلقوني كاع موريتهم ب les détails. نبدا لكم بهاد ال série 3 pièces، شوفوا كيفاش شابه. اللي حوسوا على هكا حاجة simple transparente، شوفوا كيفاش شابه، فيها sucrier، porte-serviettes، porte-cuillères. دير هادي 37500، دير 37 ونص. و profitez، هادي راها دخلت prix كيما راكم تشوفوا هايل، ثلاثة تاع صوالح فيها 3 pièces ب 37 ونص، ب 37 ونص. شوفوا كاين هادي، شوفوا هكا بزاف شابه، شوفوا ال sucrier تاعها كيفاش شابه، بزاف بزاف شابه. وحتى ال prix تاعها حاجة ما تقاومش، دير 37 ونص، 37 ونص. كاين تاني هكا هاد الموديل، شوفوا اللي حوسوا على حاجه، اللي خصهم حاجة هذا، شوفوا جاي blanc فيه ال argent فيه ال doré، فيه ال argent فيه ال doré، يعني وحده تكون عندها service فيه argent يجي معاه، وحده فيه service فيه doré يجي معاه. بزاف شباب. هاد ثاني 3 pièces، هادو يديروا 127، 127، 127. وهذا عنده ثاني service à café تاعه، شوفوا ثاني راه disponible. ها هادي يدير 320، بزاف شباب ثاني، فيه 6 هادي pour café au lait و 6 pour café noir مع les sous-tasses تاعهم bien sûr. هذا فيه 24 pièces كاع كلشي، يدير 320، 320، 320. وفيه هذه، يعني اللي تبغي تشري service وتبغي تشري لها هذه la série تاعها تاع 3 pièces، هذه دير 127، 127، 127. زيد نكمل لكم. كاين ثاني هكا هاد les tasses ثاني، شوفوا نوري لكم. كاين هكا هادو يديروا 144 pour café au lait، هادي كبار. كاين هكا هادو تاع 150، شوفوا تاع 150. وكاين بزاف تاع les modèles. نزيد نكمل لكم، نوريكم هاد ال service هاو اللي دخل جديد معانا. شوفوا فيه deux motifs، كاين هكا هاد ال motif الاول، شوفوا كيفاش شباب، فيه 7 pièces تاع الكيسان مع الهوادي مع البريق تاعهم. شوفوا هذه دير 180، 180، 180. كاين هادي ال motif تاعه نوريه لكم، جاي بال doré هكا، شوفوا بزاف شباب هذا الموديل. هذا يدير 180، 180. كاين هكا هذا ال motif الاول، هذا ال motif الزوج تاعه ثاني جاي فيه ال doré، هذا deuxième motif تاعه. هذا يدير 180، هذا يدير 180 ثاني كيما ال prix تاعه. نوريكم le motif تاعه كيفاش، هذا 180. نرجع لبلاصته. شوفوا بزاف شباب، بزاف بزاف شباب. وياكم ثاني منا les assiettes. نوريكم منا les assiettes هادو 9000. شوفوا هادو 9000، هاودي assiettes gâteau en verre، هادو 9000. شوفوا هاد الموديل ثاني 9000. كاين هكا هادو 11500، هادو 11500، هادو 9000 9000، وهادو 11500، هادو 11500. نزيد نكمل لكم، نوري لكم toujours نقعدوا مع service à eau، نوريكم les modèles اللي راهم كاينين. service à eau نوريكم هذا ثاني، هاد ال service. شوفوا هذا دي 374، 347، يعني شيك تاع ضياف تحوسوا عليه هكا يجي عندك ضياف كيما نقول يحمر لك وجهك كي تحطيه لهم. هذا دي 307، 374. فيه ال carafe هذه وحدها، اللي بغيت تشري la carafe وحدها دي 118، la carafe وحدها 118، واللي تبغي تشري يعني كاع ال service complet به بالكيسان يدير 374، 374. كاين هكا نوريكم les motifs في هذا ال motif، كاين هكا هذا ال motif ثاني، شوفوا كيفاش شباب، هذا ثاني motif بزاف شباب. كاين ثاني هكا فيهم 3 motifs، هذا الموديل فيه 3 motifs يديروا 374، 374. كاين ثاني هكا هاد ال service à eau Luminarc، هذا Luminarc هذا دي 117، 117، فيه ثاني 7 pièces. كاين ثاني هكا شوفوا هذا دي 185، 185. كاين ثاني منا هذا يدير ثاني فيه 7 pièces دي 128، فيه deux motifs. هذا كاين هكا هذا ال motif جاي doré بال noir، وكاين هكا فيهم deux motifs. كاين ثاني هكا هذا الموديل ثاني Luminarc، هذا يدير ثاني 175، يعني فيه 7 pièces، فيه deux couleurs، كاين هكا وكاين هكا، كاين ثاني هكا هذا الموديل. هادو كاع منا Luminarc. نروح نوريكم منا les thermos. كنت بزاف لي دومونداني قالوا لي ورينا les thermos تاع الضياف، يعني حاجة هكا classe، حاجة حطه، دوك لي جو بال doré argent كاع. غادي نوريكم les modèles اللي كاينين. Bon نبدا لكم بهذا الموديل، شوفوا كيفاش شباب. هادو ينباعوا deux pièces، زوج في رحبه، هذا زوج بالكبير والصغير يديروا 490، 490. كاين ثاني هكا هذا، شوفوا منا جاي simple، او هذا شوفوا هنا جاي فيه، هذا زوج يديروا 540، فيه ال doré وفيه ال argent تاعه. شوفوا ال argent تاني كيفاش شبه، فيه ال argent فيه ال doré. كاين ثاني هكا هذا الموديل ثاني دي 490، ثاني 490. كاين ثاني فيه ال argent، فيه شوفوا هاد ال détail اللي فيه منه من تحت بزاف شباب، شوفوا يعني تاع ضياف بزاف شابين. كاين ثاني فيه ال doré وفيه ال argent تاعه. كاين ثاني هذا الموديل، شوفوا كاين يعني بزاف تاع les modèles، يعني حتى تحيري تدي. كاين هكا هذه يديروا 575، يعني تكون عندها وحده عرضه شابه، يكون ضياف تبغي تحط الله الله قاعدة شابه منا بزاف. هاد les thermos يجوا هبال وحطه، هادو يديروا 575 ثاني زوج كيما راني نقول لكم، هادو كاع ينباعوا بالزوج. شوفوا منا من الفوق كيفاش جاي. كاين ثاني اللي تبغي كاع حاجة كاع argent، يعني هكا دير هادي 490، 490. شوفوا هاد الموديل ثاني كيفاش شباب، شوفوا هذا كاين لي argent كاع، كاين اللي فيه كاع doré، كاين فيه كاع doré. كاين ثاني هكا هاد الموديل، شوفوا voilà هادو 498، 498. كاين ثاني هكا هادو ثاني 490، ثاني كاين argent، كاين argent بال doré. كاين هادو 480. كاين هكا هاد الموديل ثاني يدير 495، 495. شوفوا كاين هكا هذا 485، زوج 485. كاين هكا هاد ال rose، شوفوا كيفاش شباب هاد ال rose بزاف شباب، هذا يدير 870 زوج. كاين هكا هادو شوفوا argent ثاني vraiment حاجة classe، شوفوا كيفاش شابين بزاف شابين هاد الموديل، هاد الموديل بزاف شباب، هذا يدير 910,000 زوج. كاين هكا هادو 470، 470 زوج. كاين هادو 475، وكاين هادو 490. كاين هاد الموديل يدير 560 ثاني، شوفوا كيفاش شباب، ثاني فيه ال doré تاعه فيه ال argent، يعني presque كاع les modèles فيهم ال argent وفيهم ال doré. وكاين ثاني هادو 490، شوفوا ثاني هادو بزاف شابين marque classe. شوفوا كاين ثاني هكا هاد الموديل اللي يجي هكا bombé، هذا يدير 282، هادو يبيعوا par pièce. هادي la pièce كاين اللي تبغي تشريهم بالزوج اللي وكاين تاع بالواحد، هذا الوحدة دير 282، 282، 282. شوفوا كاين ثاني هكا فيه ال argent بال doré، فيه هكا بال argent هكا blanc بال argent. شوفوا هادي les modèles. واللي تبغي تشريهم بزوج، يعني زوج دير، كاين هكا هذا يدير 540، 540، وكاين هذا الموديل زوج يديروا 515، 515. voilà les modèles اللي راهم فيه. كيما راكم تشوفوا كاين بزاف تاع les modèles، غادي نسيي واخا باش نوريهم لكم كاع. شوفوا les modèles، كاين بزاف بزاف تاع les modèles. عندكم ترمومتر تاع اللي يقيسوا به درجه الحراره؟ لا ما كانش. طباسه الزرق بال gris، زرقين بال gris، كاين يا زرقين كاع يا gris كاع، ما كانش اللي جايين هكا mélange. سلام، وري les boîtes à épices. لا يحوسوا يشوفوا la boîte à épices، يدخلوا برك يشوفوا ال live اللي فات، وريت les modèles اللي كانوا disponibles، les modèles اللي كانوا واحد اللي راهم disponibles. سلام، les casseroles صحه، ترمومتر ما كانش. Les plats four ولا كي دايرين؟ السلام عليكم اختي، s'il vous plaît les cocottes minute. OK، est-ce que كاين les cloches pour plat tarte s'il vous plaît؟ لا ما كانش، كملوا. ان شاء الله غير يدخلوا نعاودوا نقول لكم ان شاء الله، parce que les cloches بزاف راكم تحوسوا عليهم. غير يدخلوا ان شاء الله انا نقول لكم. نزيدو نكملوا. هاي هذه كيما قلت لكم، هذاك ال service la carafe تاعو وحدها دي 118، كيما وريتها لكم دركا. هذه la carafe تاعه دي 118، 118، 118. شوفوا كاين ثاني هاد، شوفوا هاد، يعني اللي تبغي طيب، تبغي تطحن الكوكا ولا. شوفوا هنايا جاي inox، شوفوا دير هنايا صوالحها ودور. شوفوا هادي دير 200، دير 200. هادي جاية هاد la râpe هادي، شوفوا دير فيها هنا كوكا ولا يعني حاجة كيما بغيتي. voilà، شوف كيفاش جاية من الداخل منه. هادي دير 200، ميتالتكس، هادي la marque ميتالتكس. كاين ثاني منها هاد الموديل، شوفوا hachoir، هادي hachoir à viande، هادي spécialement تاع viande، يعني اللي تبغي تصنع viande hachée في دارها وكاع، يعني حاجة healthy صحية وكاع. هادي دير 212، 212، 212. voilà، كاين هكا وكاين ثاني هذا الموديل. شوفوا هذا الموديل، هذه دي 253، 253، 253. زيدو نكمل لكم، نوري لكم هذا ال service à café اللي دخل معنا جديد. شوفوا كيفاش شباب، شوفوا هذا ال service à café راه فيه هذا كلشي، فيه service à table تاعه، فيه service à café و même temps فيه série 3 pièces، يعني كاع الحاجة اللي تحوسي عليها في هذا اللاخر راه كاين كلشي في هذا ال motif. شوفي كلشي في هذا ال motif. هذا غادي نوريكم service à table، هذا فيه 26 pièces، كان يدير 585، راه برومو راه 540. شوفوا فيه six bols كيما هكا، فيه six هاد les assiettes، فيه deux assiettes هادو ovales، فيه كلشي كلشي، فيه 26 pièces. كان هذا 540، راه 585. وهذا فيه ثاني service à café تاعه، شوفوا فيه 29 pièces، هذا فيه 6 هادو pour café au lait، café noir. voilà، هذا يدير 525، 500، 525، 525. كيما راكم تشوفوا عنده les mêmes motifs، يعني اللي تبغي تشري كلشي خطره واحده، service à table، service à café، خطره واحدة راه فيه، راه disponible. وعندنا ثاني هاد série 3 pièces، شوفوا فيه sucrier، porte-cuillère و porte-cuillère، porte-serviettes. هادي دير 132، 132، 132. شوفوا كيفاش شابين، بزاف شابين. يعني هادي même si ما تشريهمش هاد الموديل، تبغي تشريهم يعني يكون عندك service à café فيه ال doré ولا، يجوا بزاف شابين معاه. شوفوا كيفاش شابين parce que ال motif روعه. هادي يديروا 132، 132. ها هادي 132 كيما راكم تشوفوا فيه. كاين هاد ال service à table هذا باقي، هذا ال doré باقي، ال doré هذا يدير 22 كما وريته لكم. كاين ثاني هاد la carafe، شوفوا service carafe هذا، شوفوا بزاف شابه هاد la carafe مع les verres تاعها، 6 pièces يديروا 409,000، 409,000. نزيدو نكملو. كاين البريق هذا تاع 25,000، دخل برك في هاد la couleur bleu nuit، كاين في هاد la couleur bleu nuit اللي هم يحوسوا عليه، البريق تاع 25. وتاع 16,000 ها هو ثاني تاع 16,000 اللي هم يسقسوا عليه، ها باقي هذا تاع 16,000 بالنسبة اللي هم يسقسونا على تاع 16,000. زيدو نكملوا مع les services à café. نوريكم الموديل ثاني اللي دخل معنا جديد. شوفوا toujours رانا مع ال blanc، شوفوا هذا الموديل بزاف بزاف شباب، شوفوا كيفاش شباب هذا الموديل. هذا يدير 360، فيه 6، parce que بزاف هذا اللي حطيناه البارح في story قعدوا يسقسوني يقولوا لي ورينا شافي في هذا. كاين هكا فيه 24 pièces، فيه 6 هذه pour café au lait، pour café noir. وكاين 6 pour café café au lait مع les sous-tasses تاعهم. هادو يديروا 360، 360، 360. وفيه تاني service، deuxième service اللي فيه، يعني شوفوا شا فيه service à thé، فيه les tasses à thé وفيه les tasses pour café noir و café au lait. يعني كيما هذا شوفوا لي يجي زيادة فيه les tasses à thé، فيه 6 زياده، هادو يعني 12 pièces، هادي 6 مع les sous-tasses، يعني كلشي 12 pièces زيادة فيه يدي 505 mille. يعني اللي تبغي تشري خطره واحده، تبغي تشري service à café، تبغي تشري les tasses à café، tasses café au lait، café au noir، وتشري les tasses à thé تاعهم خطره واحده. هيا هادي راه دار فيه هاد ال service يدي 505 mille، فيه 36 pièces، فيه 36 pièces جاي هكا blanc، وهنايا هادو فيه بال doré. شوفوا ال sous-tasses تاعها كيفاش شباب، بزاف شباب هاد الموديل، هذا جديد معانا. هذا يدير 505 الف، هذا 505 الف اللي فيه 36 pièces، وهذا تاع 24 pièces يدير 360، 360، 360. وكاين ثاني service à café هذا كيما تاع service à table شفناه، هذا يدير 780. كاين ثاني هكا، شوفوا هذا الموديل، هذا يدير 435، 435 مع ال porte-gâteau، هذه 222، 222. كاين هكا هادو 540، كاين هادو 320، وهادو 540، هادو 540، 540 كيما راكم تشوفوا فيهم معانا. voilà، نزيدو نكملو نوريكم موديل تاع ال assiettes اللي دخل معانا جديد. شوفوا غادي نوريكم حبه حبه منهم. كاين هكا هاد ال assiettes هادي، شوفوا هاد الكبيرة هادي دير 18 mille، 18 الف، لما يحوسوا على حاجة simple هكا assiette blanche simple. كاين هكا هادي 18 mille، تاع 18 mille، دخل فيها ثاني ال ovale تاعها. شوفوا هاد ال ovale هادي 25، plat ovale هذا 25 الصغير، وفيه الكبير ثاني 25. كاين هكا هذا 25 ال ovale، وكاين هذا ثاني الصغير تاعه ثاني 25، 25، ثاني 25. دخل فيها ثاني ال bol، يعني اذا تبغي تدي كاع هكا تدي من كاع منهم دير service كيما نقولوا. دخل فيهم ال bol تاعهم ثاني، ال bol يدير 6500، 6000 ونص. كاين هاد ال assiette، شوفوا تقدر ديروها، تقد تكون assiette او تقدر ديروها هكا bol هكا، par exemple ديروا فيها la soupe ولا الطعام ولا شوفوا الكسكس ولا، شوفوا بزاف شابه هذه، جاي creuse كيما راكم تشوفوا. هذه دير 12000، بزاف يحوسوا عليها، هذه راها disponible. هذه دير 12000، 12000 la pièce bien sûr. كاين ثاني هكا هاد ال assiette ronde هذه الصغيرة، هذه دير 12000 ثاني، 12000، وهذه 18000، 18000 ونص، 18000 ونص. كاين ثاني هاد ال marbré ثاني دخل فيه ال bol هذا 7005، 7000 ونص. دخل هاد ال saladier تاعه هذا دي 42000، وال assiette هذه كبيرة دير 40000، دير 40000، تسمى هذه 40، هذيك 42، وال bol تاعهم يدير 7005، وال bol يدير 7005. voilà. Thermos كاين noir صغيرة برك، عندي الكبيره، جاوبيني من فضلك. Noir صغيرة لا، ما كانش noir صغيرة. هذا وين جاي؟ محل جابر ماركت، جاي في كانارسال en face ال CASNOS، ولاية وهران. هذا بالنسبة لهم يسقسوا على وين راه جاي l'adresse، ولا رانا نخلي لكم هذاك ال lien برك، كليكو فيه يخرج لكم l'adresse، يخرج لكم الفيديو كيفاش حتى تجوا عندنا حتى الباب المحل. مرحبا بكم. ورينا القرع تاع الزيت، القرع تاع الزيت صح. دوك نشوف لكم شكون اللي راهم disponibles. هاني. نسرين روحي من روحي من نجيب السلة. ها مادي قرع تاع الزيت هكا، هادو 565، 56 ونص. كاين les couleurs، كاين في ال rose، كاين هكا في ال bleu. هادو يديرو 56500، 56500. Voilà. كاين ثاني هكا هاد الصغار، هادو يديرو 48000، 48، 48. كاين هكا هادي 49500، 49 ونص، 49 ونص. كاين ثاني هادو نوريهم لكم parce que بزاف يقولوا لي غير يدخلوا لينا. شوفوا هاد ال passoire جاية en silicone، هادي كاين ال carré وكاين ال rond، كاين ال rond. هادي ثاني هادي دير 20500، 20 ونص. فيهم les couleurs، هادو فيهم les couleurs. وهادي ثاني les couverts en silicone اللي هم يتحوسوا عليهم راهم ثاني disponibles. هادو يديروا 26000، فيهم خمسة من كبيرة حتى صغيرة، يديروا 26000، 26000. فيهم les couleurs ثاني، كاين هكا في ال bleu، كاين في transparent، كاين في ال rose. هادو يديروا 26، 26، 26. كاين ثاني نوريكم شوية تاع les accessoires. شوفوا شوفوا هاد ال passoire هادي، كاين هكا تاع 10,000، كاين من الكبيرة حتى الصغيره. شوفوا كاين هكا الكبيرة كاع تاع 12,000، فيها les couleurs. كاين هاد المتوسطة 10,000، وكاين هاد الصغيرة كاع تاع 6,000. كاين هكا 6,000، وكاين اللي صغيرة عليها ثاني 6,000، يعني كاين quatre dimensions. كاين هكا هادي 6,000، هادي الصغيرة كاع 6,000، وهادو 10,000، وهادو 12,000، هادو 12,000. voilà، كاين ثاني من هذا ouvre-boîte، هذا يدير 12,000. les couteaux هذا ثاني كاين les modèles، voilà، راهم يحوسوا عليهم. كاين ثاني هاد les cuillères، هادو 24,500، هادو 24,500. Voilà. Dommage، راني في الخدمه، ما نقدش نتبعكم. Normal، نزاف حنا ال live نخلوه لكم enregistré في la page. Une fois نكملوا ال live، بعد تقدري كي تكملي خدمة ديالك تدخلي للدار تريحي، تعاودي تفرجي ال live جديد، ما كاش كاع مشكل. ورينا تاع كل يوم ويشدوا الحمان. شو ولا تاع كل يوم؟ كي تهدي على les thermos تكوني اني واقفة déjà عندهم تاع كل يوم. نوريهم لكم les modèles. كاين هاك هادو تاع 252، هادو deux pièces 252. كاين هاك هادو 235. شوفوا كاين هاكا هادو تاع 185، هادو تاع 180، كاين هادو تاع 190 زوج، كاين هاكا هادو تاع 173 زوج. تاع كل يوم هادو كيما قلتي لي. و les thermos généralement يشدو حتى ل 4 heures، حتى 4 سوايع. هادو 170، هادو 170 زوج. كاين هكا تاني تاع deux pièces. شوفوا هادو تاني بزاف شابين. كاين بزاف تاع les modèles كيما راكم تشوفوا. غادي نسيي من بعد نصور لكم كاع les modèles. Voilà. كاين les verrines en verre s'il vous plaît؟ Les verrines en verre، شوفي رسلي في ال privé، من بعد انا نحوس لك، الا لقيت راني نرسل لك نوري لك les modèles. كيسان تاع لاتاي ال rose، كيسان تاع لاتاي ال rose، كيسان تاع لاتاي ال rose. دوك نشوف لك كيسان تاع لاتاي ال rose، كيسان تاع لاتاي ال rose. نحوس لك على كيسان تاع لاتاي ال rose. ها كاين les modèles. غادي bon غادي نوريكم كاع الموديل تاع الكيسان تاع لاتاي. شوفوا وهادو les prix كاع راني موريتهم يعني في les lives اللي فاتوا. ليكم les services à thé، les services à thé ال rose. غادي نحوس لك اللي قالت لي وري les services à thé ال rose. هذا service à café rose، service à thé rose. غادي نوريكم كاع les modèles en même temps. ما لقينا لها ال rose الا راه باقي. نسي نوريهم تاع الموديل. كاين هذا service à thé، هذا 5000 دينار تاع البابيون، هذا 5000 دينار. وكاين ثاني ال rose، je pense que كمل ال rose، ما لقيتهلكش ال rose، باقي لا كمل normalement كمل. لقيت لك هاكا هادو، حاولت لقيت لك جايين blanc بال rose. هادو 310، 310,000، جايين blanc بال rose، 310,000، 310,000. ورينا تيرمو تاع الزداج، تيرمو تاع الزداج اللي دخلناه صح، راني غير حداه لكم نوريه لكم. ها هادي تاع الزداج اللي قالت لي، هذا يدير 275 ونص، 275 ونص la pièce للوحده. كاين هكا اللي جايين بال doré وكاين اللي جايين بال argent. بزاف شباب هذا الموديل، surtout كي ديروا فيه لاتاي ولا قهوة ولا باش انا ديروا فيه بزاف يولي يبان شباب، يطبع بزاف. يدير 275 ونص، 275 ونص. Bon دركا رانا وصلنا لنهاية ال live. الى عجبكم ال live ديروا لنا j'aime وبارطاجونا ال live وطاقوا صحاباتكم ودعمونا بالجامات وال partage وكاع ماذا بكم. ودركا نقول لكم بسلامه ونعاود نذكركم ونعاود نذكركم ثاني بلي خدمة التوصيل في وهران راها متوفرة ولا في ضواحي ولاية وهران. اللي هم يسقسوا على l'adresse، جابر ماركت كاناستيل en face كازنوس ولاية وهران. وين صح مواقيت اللي نحلو فيها، نحلو من 8، حنا نحلو كل يوم 7 sur 7، نحلو من 8 حتى ل 7. مرحبا بكم. نهار الجمعة نحلو من 8:30 حتى ل 12:30. نقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم وقرعونا في ال live الجاي ان شاء الله.